اليوم الاثنين 3 فبراير بتبدأ عرض الحلقة الأولى من مسلسل البوابات السبع على منصة VIU، واللي بيحكي عن السفر عبر الزمن والقدرات الخارقة. وهالمسلسل هو أول عمل سوري بيستخدم الذكاء الاصطناعي، ومن بيناتها تصميم ملامح دمشق المستقبلية وتخيل شكل الطاقة الخارقة يلي بيتمتع فيها بعض الشخصيات العائدة للمدينة. وبتدور أحداث المسلسل بين الحضارة الإغريقية والرومانية، وبتنتهي عام 3000 للميلاد، وبتحكي عن فكرة السفر عبر الزمن. وبيسلط المسلسل الضوء على دمشق لما كانت بتتعرض لهجمات الغزاة، ويلي دفع أهلها ليبنوا سور ضخم لحماية دمشق. وخلال العصر الروماني وخلال عملية صيانة السور بيتم اكتشاف 7 بوابات غامضة، كل وحدة منها بتحمل رموز بتشير للكواكب السبعة المعروفة بهداك الوقت، وهن الشمس، القمر، المريخ، المشتري، زحل، عطارد والزهرة. وهالمسلسل من بطولة غسان مسعود، سلاف فواخرجي، وجوان خضر وغيره من نجوم الدراما السورية. هيك أعمال من مسلسلات عن طريق الذكاء الاصطناعي جديدة على المتابع، وأول مرة بتعرض على شاشات التلفزيون. ولكن السؤال، هل رح يتم الاستغناء عن نجوم الدراما واستبدالهم بالذكاء الاصطناعي مستقبلا؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات. ولهون بيكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. بشوفكم بحلقة جديدة من حقائق مع رامي. سلام.